اتنين تلاتة كله يرفع ايده فوق. علمت عليك واحدة واحدة اصل انا يا اسطى ذوق. شافوني جامد قالوا لي انضم لينا قلت لهم نو. طب ليه وانا لسه بادئ ما قلتوليش انضموا؟ خدوا هنا تاخدوا هنا كتير بفترة. والمليان فيكوا في سنة يفضل ابرة. شغلك قديم وعارفين حاجات الصراحة مقرفة. اسمعني بس عشان تاخد عني فكرة. حرق اقسم كلها زي ما بيشطب. بدلوني بيك اصل انت خلاص بتشطب. الناس بتسمع تراكاتك بتجدد. سمعوا تراك ليا حبوني اكتر واكتر. حاجات عملتها وارتحت قصة قنياس. من على الفيسبوك شلت كل ما قرص. في دماغي قتلت كل اللي منهم بحرص. انا مش مكمل خش انت يا قنص. بعد يا صاحبي انت بعتك وانا لوحدي. عامل رعب في قلب بيتكو. انا بلعب زي اسكو بغني زي موسكو. وانا كده حافظكو انا كده حافظكو. انت شارب حته 200 وانا عندي وكالتين. قاعد بلعب جيمين جاي فيهم كلايتين. انا بندب كل السين احكيلي يا باشا مين بيتكلم عليا. عشان اللي يتكلم عليا هجيبه تحت رجليا واعمل منه بطاطس مقلية اكلها مع الغدا واكلها مع العشاء. يا ماما في اكل ايه؟ بطاطس مقلية. وكل بيقول انك بقيت ولية انك بقيت ولية. براب زي امينيم انت بتراب زي حمو بيكا. بتزعل المك مفيش منك حاجة مفيدة. شبه مروان موسى وشعري عامله زي ويكند. وانت مش لاقي حاجة غير شبه واحدة قبيحة. 16 سنة عارف اني لسه صغير. بس انا جامد هتسمعني هتتحير. مش من الشارع بس من الافعال مجرب. هدفنك حنان لو تلقى او تكتر. سريع في الغنى زي مبابي على ارض الملعب. بغني بالساعات كتير انا عمري ما هتعب. وفي كتابة حرف زي لعب عماد متعب. انت ملكش تشبيه انت اخرك بالكاميرا تصور. عايز بشخصية واحدة ومستقلة. شخصيتك انت مش بتحب الغير لغيرها. على اسمي مكتوب على كل حيطة في بيتنا. وذكر ناس عشان بس اللي مش عارفنا. محدش فيك ريحة الرجولة. انا بكلمك لاني درجة اولى. انا عارف اني بكلم بنت عسولة حط عليك. انت واللي بكلمها مش عارف تتكلم لانك خايف منها. هنولع نار هنولع نار هنولع نار هنولع نار هنولع نار هنولع نار. سيبك منها وخليك فيا. انا عامل لك رعب فبتستخبى في الاجزخانه. القناص يا صاحبي ملوش مثيل. هيخليك تترعب مهما تلاقي بديل. هو وإريك ما يخافوش من العنتيل. ما يخافوش من العنتيل. كارف للدنيا وكل ما فيها. انا مش زي الناس انا بعيش حياة شريهة. نحن نختلف عن الاخرون. الكل بيقول ان انا بقيت بارون. نختم التراك عشان خلصت الكلمات. إيريك والقناص امامك وعم الامام. دي حاجة بسيطة بس احنا شايفينها جميلة. EMK بنعمل كل حاجة بنفسينا.